في هذا الفيديو ستشاهدون توقعاتي للمتأهلين إلى دور ال16 من بطولة كأس آسيا التي ستقام في السعودية مطلع العام المقبل 2027. ستشاهدون حظوظ منتخب سوريا الذي وقع في المجموعة الثالثة. تشاهدون من سيواجه منتخب سوريا في حال تأهل إلى دور ال16 من البطولة، في حال احتل المركز الأول أو احتل المركز الوصافي أو احتل المركز الثالث. كثير من ضمن أفضل 4 منتخبات احتلت المركز الثالث والتي ستتأهل إلى دور ال16 من البطولة. قرعة بطولة كأس آسيا 2027 أسفرت عن 6 مجموعات. طبعا سيتأهل أصحاب المراكز الأول والثاني إلى دور ال16 من البطولة. أيضا سيتأهل أفضل 4 منتخبات احتلت المركز الثالث. طبعا رح أبدأ بمجموعة منتخب سوريا. منتخب سوريا وقع بالمجموعة الثالثة اللي ضمت إيران، قرغيزستان والصين. طبعا في هذه المجموعة أنا بتوقع تأهل إيران طبعا في المركز الأول والصين في المركز الثاني، وحلول منتخب سوريا في المركز الثالث. إيران تصنيف الدولي 21، الصين تصنيف الدولي 94. في منتخب سوريا يتقدم على الصين ويحتل في التصنيف الدولي المركز 84. بالنسبة لمنتخب قرغيزستان توقع يحتل المركز الأخير، تصنيف منتخب قرغيزستان دوليا في المركز 107. منتخب سوريا رح يواجه منتخب قرغيزستان في افتتاح مبارياته في 9 من شهر كانون الثاني من عام 2027. مباراة الثانية منتخب سوريا حيواجه فيها منتخب الصين، حتكون يوم الخميس في 14 من شهر كانون الثاني من عام 2027. فيما المباراة الأخيرة لمنتخب سوريا في هذه المجموعة سيواجه منتخب إيران القوي. المواجهة ستكون في يوم الاثنين 18 من شهر كانون الثاني من عام 2027. في تاريخ مواجهات منتخب سوريا أمام كل من إيران والصين وقرغيزستان، مثلا بالنسبة لمنتخب إيران اللي بيشكل عقدة لمنتخب سوريا، تقابل الفريقين 33 مرة، فاز منتخب سوريا مرة واحدة فقط، تعادل منتخب سوريا ومنتخب إيران 14 مرة، فيما تعرض منتخب سوريا ل 18 هزيمة أمام المنتخب الإيراني. بالنسبة لمواجهات منتخب سوريا ومنتخب الصين، التقى الفريقين 18 مرة، فاز منتخب سوريا 7 مرات، تعادل مرتين وتعرض ل9 خسارات. بالنسبة لمواجهات منتخب سوريا ومنتخب قرغيزستان، تواجه الفريقين 8 مرات، فاز منتخب سوريا 3 مرات، تعادل مرتين وتعرض ل3 خسارات. طبعا في حال تصدر منتخب سوريا المجموعة الثالثة رح يواجه في دور ال16 ثالث المجموعة الأولى أو الثانية أو السادسة. في حال احتل منتخب سوريا المركز الثالث سيلاقي منتخب الأردن متصدر المجموعة الثانية. أيضا في حال احتل منتخب سوريا المركز الثالث بالإمكان أن يلاقي منتخب السعودية متصدر المجموعة الأولى. فيما إذا احتل منتخب سوريا مركز الوصافة في المجموعة الثالثة سيلاقي منتخب سوريا وصيف المجموعة الأولى، أي سيلاقي منتخب عمان. بالنسبة للمجموعة الأولى التي تضم السعودية والكويت وعمان وفلسطين، أتوقع تأهل السعودية وعمان إلى دور ال16 من البطولة.
طبعا السعودية لتصنيفها الدولي 61، عمان تصنيفها الدولي 79. في مساء على الأغلب سيحتل منتخبي الكويت وفلسطين المراكز الثالث والرابع. بالنسبة للمجموعة الثانية التي تضم أوزبكستان، البحرين، كوريا الشمالية والأردن، طبعا أنا بتوقع تأهل منتخبي الأردن وأوزبكستان إلى دور 16 من بطولة كأس آسيا. طبعا دول الفريقين نفسهم اللي يتأهلوا إلى مونديال 2026. منتخب الأردن القوي لتصنيفه الدولي 63 عالميا، فيما منتخب أوزبكستان تصنيفه الدولي في المركز 50. طبعا بتوقع المراكز الثالث والرابع تكون من نصيب منتخبي كوريا الشمالية والبحرين. بالنسبة للمجموعة الرابعة التي تضم استراليا، طاجكستان، العراق وسنغافورة، أتوقع تأهل منتخبي استراليا والعراق إلى دور 16 بطولة كأس آسيا 2027. منتخب استراليا القوي لتصنيفه الدولي 27، منتخب العراق أيضا تصنيفه قوي في المركز 57، وكلا المنتخبين تأهل إلى مونديال 2026. فيما سيكون المركز الثالث والمركز الرابع من نصيب منتخبي طاجكستان وسنغافورة. بالنسبة للمجموعة الخامسة التي ضمت كوريا الجنوبية، الإمارات، فيتنام ولبنان أو اليمن، طبعا بتوقع تأهل منتخبي كوريا الجنوبية والإمارات. كوريا الجنوبية تصنيف الدولي 25، فيما تصنيف منتخب الإمارات في المركز 68 عالميا. طبعا بتوقع تكون المراكز الثالث والرابع من نصيب منتخبي فيتنام أو اليمن أو لبنان. بالنسبة للمجموعة السادسة، أنا بشبهها أكيد المجموعة هي المجموعة الحديدية، المجموعة الأقوى، المجموعة الأصعب، يلي بتضم منتخب اليابان، منتخب قطر. طبعا منتخب قطر هو بطل النسخة الأخيرة من بطولة كأس آسيا. منتخب تايلاند أيضا منتخب قوي، أندونيسيا. طبعا بتوقع تأهل منتخبي اليابان وقطر إلى دور 16 من بطولة كأس آسيا 2027، فيما سيكون أصحاب المراكز الثالث والرابع من نصيب منتخبي تايلاند وإندونيسيا. منتخب اليابان تصنيف الدولي في المركز 18، منتخب قطر في المركز 55، فيما منتخب تايلاند تصنيفه الدولي مركز 93، وإندونيسيا أخيرا في المركز 122.